أيها المستمعون الكرام، من المعلوم أن اللغة العربية تعد من أهم اللغات في العالم، وهي تفوق على سائر اللغات. فنظرا إلى أهمية هذه اللغة من حيث أنها لغة القرآن ولغة الحديث ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنان، ألتمس الأخ محمد هاشم أن يأتي على المنصة ويقدم أمامكم خطبة أنيفة رائعة باللغة العربية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم، وجعل لسانه عربيا مبينا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أيها الأحبة، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا الصدد قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله تعالى: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذلت نفائس قيمة في نشر العربية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهودهم للعناية والاهتمام بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام ولغة التي نزل بها القرآن، التي تحدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، ولغة التي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وأدخلوها في المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم هم يدرسون ويدرسون كتب العربية، لكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية. ولما حاول أعداء الإسلام أن يحرفوا كلام الله ما استطاع، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وحملوا سلاحا آخر بعد فشلهم، ألا وهو نشر اللغات الدارية بين الشعوب الإسلامية وإبعادهم المسلمين عن اللغة الفصحى. والآن قل من تجد يتحدث بالفصحى، وما زالت محاولاتهم جارية. وصدق الله إذ قال: ولا يزالون يقاتلونكم
حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس ويعلموا أبناءهم ونساءهم ويتحدثوا مع أولادهم بالعربية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.